أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم وإن واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي
سيذكر من يخشى ما شاء الله الذي يصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه قد أفلح بل تؤثرون الحياة الدنيا
اقرأ